نفس اللي شرحته. شلون راح تسوي؟ يلا استعدي ليها شوية شوية، لأن جيتي هواية على السيارة البيضاء. لا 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 لا، غلط، نفس الغلطة، نفس بس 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 نفس الغلطة. باعي المسافة اللي بينك وبين هاي السيارة، تشوفين؟ هسه شو تسوين اذا طلعتي زايد؟ المشكلة وين؟ المشكلة اني البنيد مالتي من احول ايش راح يصير؟ خلف السيارة يتقرب. تمام، فايش راح يصير عندي؟ نفس الغلطة، انه انا راح اتقرب على هاي السيارة. ليش؟ لان اني المسافة اللي منا بين ذيك السيارة ابعد. فايش راح اسوي هسه؟ انا اذا اتقدم لي قدام احتمال اتخربط. رجعي نفس اللي سويته ذيك الساعة، وهذا الزنبور كتني بالسيارة. يلا هاي وين؟ عافية. يلا أعدل بس يمك، ها هي ها هي، أعدل، أنطيها شوية يمين، عافية، وأطب. خلاص حولي. هسه أحسنتي. شوفي المسافة، تعالي تقربي، لا تخافي، قربي قربي، لا تخافي. أي بس بس شوفي المسافة هسه بينك وبينها بعيدة. هسه أحول شنو؟ على اليسار على مود أبتعد من هاي السيارة. تمام خلاص، أستعدل أستعدل، أطلع، انتهى الموضوع. تمام يلا شطورة كملي. عندها مشكلة هنا بهذا الفرع، فنحاول نعيده عدة مرات على مود تعرف شلون من تجي من هذا الفرع. الغلطة انه هي تجي يسار بيسار وهو لازم يمين بيسار، يعني من تجي هذا سايدها وتقطع تجي هيجي حتى تقدم. مع علم هي نفس هاي الطلعة والمسافة هي دا تشوفها هناك، لأن هم اكو سيارات بس تطلع من عندها، بس ليش تجي هنا شوية تتخربط.